كومون سيمتوم، كلنا بنشوف العيال اللي صدرها بيزيق. فهخلي بس كلامنا النهارده براكتيكال وابلايد. هاو تو ديل ابروتش، مش هنتكلم على مانجمنت ولا حاجه خالص من دي، هنتكلم على الكلينيكال ابروتش تو ريكارنت ويز ان تشيلدرن. الاجنده: وات مينينج اوف ويز، prevalence اوف ويز، الايتيولوجي، كلاسيفيكيشن، والكلينيكال ابروتش تو ويز تشايلد in simplified matter. Wheezing is a common presenting symptom of many respiratory diseases during infancy and childhood. 1 in 3 children suffering from wheeze. كل 3 أطفال واحد منهم عنده ويز، معناها نسبة عالية جدا. قبل 3 سنين at least الطفل بيجيله 1 attack of acute wheezing. Prevalence study في اليونايتد ستيتس قالت إن 26% من الأطفال بيجي لهم ويز during the second or third year of life. معناها مشكلة كبيرة وبنشوفها لأسباب كتيرة. إيه تعريف الويز؟ ويز mean continuous musical sound hearing during auscultation. سببها إيه؟ oscillation of the airway due to airway narrowing مع دخول الهواء، أو more common مع خروج الهواء عشان النارو بيبقى narrower airway. ممكن يبقى high pitched or low pitched، ممكن يبقى monophonic أو polyphonic، ممكن يبقى inspiratory أو expiratory. كل دي classification of wheeze. نيجي نشوف الباثوفيسيولوجي. ليه الطفل بيجي له ويز؟ عشان سببين في منتهى البساطة. small caliper of the airway، الراديوس بتاع الايرواي في الأطفال قليل جدا، بيتحسن مع الوقت والويز بيقل. والcompliance of the chest wall في الأطفال الصغيرين during the first year or first few years of life compliant، سهل قوي يحصل collapse obstruction وناروينج. فده الميكانيزم. لو بصينا رسمة زي دي كده حضراتكم، ده انفانت وده ادلت، ده نورمال. بصوا الكاليبر 4 ملم وده 8. لو حصل أي شوية إديمة الراديوس هيقل، هيحصل obstruction. هيفرق بقى عن الكبار، هيحصل severe increase of the resistance to airway، وده اللي بيخلي الويز more evident and more common in children due to many causes. لازم نفرق الويز بتاعنا، هل هو مونوفونيك ولا بوليفونيك؟ يعني ايه؟ يعني صوت اللي انا سامعه ده صوت واحد ما بيتغيرش whether inspiratory expiratory او الاثنين، بنسميها مونوفونيك ويزنج. ولا بوليفونيك، لا ده في مزيكا، ده انسبيراتوري واكسبيراتوري وسيبلنت وسونورس، بنسميها بوليفونيك. بتفيدنا جدا في الدياجنوزس. نيجي نشوف لحد دي البيبر دي لسه طالعه الشهر اللي فات في مارس 2021، لسه بيتكلموا على المونوفونيك والبولي. بص مكتوب ايه؟ مونوفونيك اند بوليفونيك ويز كلاسيفيكيشن. كلام بقى ناس فاضيه وعماله تتكلم. سيمبلي لا مونوفونيك لا بوليفونيك زي الصوره دي كده. بصوا حضراتكم، يبقى مونوفونيك ويز معناها ان في ايه؟ بارشال اير واي اوبستراكشن of one airway. قد يكون تراكية، قد يكون right main bronchus left main bronchus usually due to في obstruction intra luminal، حاجة من بره ضغطة، نفس الصوت بسمعه ما بيتغيرش، اسمها مونوفونيك. امال ايه البوليفونيك؟ المزيكا اللي قلنا عليها due to obstruction of many airways of different caliber، small airway وميديوم سايز ولارج سايز، عشان كده بنسميها بوليفونيك. واحسن مثال البرونكيال ازمه، نسمع سونورس وسيبلنت واكسبيراتوري، بتحصل مع البارر الاديمه مع اسباب كتيره قوي. اذا بس ده التقسيمه، ايه المقصود لما نسمع كلمه مونوفونيك اند بوليفونيك ويز؟ نيجي للباثوفيسيولوجي. اتس كومبلكس، حاجات كتير داخله ببعضها. بصوا حضراتكم، في اناتوميكال فاكتور، في جينيتيك فاكتور، في انفايرومنتال فاكتور، في ايميونولوجيكال فاكتورز، كل ده انتراكتنج توجذر تو بروديوس ويز in infancy and childhood. طب ايه اسباب الويز؟ كلكم بتسمعوا ويز لمعظم الاطفال اللي بيجوا لنا في اول سنه سنتين من العمر. بتقسم الاسباب سيمبلي اكيوت ويز، الويز اللي جات له دي ان اكيوت ايفنت، ولا كرونيك والريكارنت ده بيزيق بقاله اسابيع وشهور وايفن ييرز. التقسيمه دي مهمه جدا. اي طفل صدره بيزيق ايذر اكيوت اور ريكارنت اند كرونيك، وده حاجه من الاثنين مفيش غيرهم، ما لهمش ثالث. يا اما structural abnormalities of the airway، يا اما
functional abnormalities of the airway. اذا دي تقسيمه لو حطيناها في دماغنا سهل قوي ان انا اشوف الويز دي سببها ايه. acute or recurrent chronic either structural anomalies of the airway or functional anomalies. وهنشوف بقى بالتفصيل الكلام ده. والجدول الجميل ده جايبه من مجله اب تو ديت في 2020 2021 يعني حاجه ابديتد. بيقول ايه؟ بيقول اسباب الويز either acute or chronic or recurrent. نيجي نشوف acute، طفل جاله acute attack of wheezing نمبر 1 ونمبر 2 ونمبر 3 برونكيال ازمه عشان نبقى عارفين. طب اللي بعدهم ايه؟ infection bronchiolitis tracheobronchitis atypical infection او اللينك بين الاثنين infection triggering asthma. ده الكومونست كوز اوف ويز ان children. يا اما هو اصلا ازماتيك يا اما ازماتيك but triggered by acute infection. وما ننساش برضو نحط في الاخر الفورين بودي اسبيريشن whether respiratory او esophageal first. ادي ازمه bronchiolitis laryngobronchitis atypical infection foreign body. يبقى ده اسباب الاكيوت ويز. طب نيجي نخش بقى ونشوف الكرونيك اور ريكارنت ويز. عيان كل مره يجي لي كل شهر يجي لي وصدره بيزيق، لازم افكر بقى عنده كونجينيتال انومالي في الاير واي ولا عنده فانكشنال ابنورماليتيز في الاير واي. ستراكشرال يعني ايه؟ تراكيو برونكوماليشيا ويكنس في الاير واي تراكيه والبرونكاي. فاسكولار كومبريشن وهنشوف بعد شويه حاجات واكس راي والحاجات دي. فاسكولار رينج تراكيال ستينوزيس كونجينيتال حاجات مش كومن. سيستيك ليجن تيومر او ليمفادينوباثي وعامل كومبريشن على الاير واي او عنده كارديوميجالي. يبقى دي الستراكشرال abnormalities which may produce chronic persistent or recurrent intermittent wheezing. نيجي بقى للمور كومن الفانكشنال abnormalities. نرجع نقول ازمه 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 الكومنست كوز اوف ويز ان children لا ازمه لا انفكشن تريجرنج ازمه. الريفلكس وهنشوف بعد شويه. اسبيريشن سيستيك فايبروزيس immune deficiency primary serial dyskinesia والكارتاجنر syndrome bronchopulmonary display foreign body retained bronchiolitis obliterans و vocal cord dysfunction او interstitial. لسته كبيره قوي انما لازم نفتكر دايما what is common is common. الكومن هو الكومن. يعني دي ستيتمنت قريتها وانا كنت لسه في سنه 5 في الكليه. What is common is common. If you diagnose a rare thing you are rarely right. فخلينا في الكومن. ما نبتدي بقى to investigate the other causes. فدي الاسباب. بيقسموا الويزنج تايب accordingly السيمتوماتيك كلاسيفيكيشن episodic wheeze. ويز بتيجي attacks on and off اللي هي بيسموها viral induced wheeze او multiple trigger wheeze. يعني لا ده مش بس الانفكشن، ده لو شم حاجه صدره بيقفل، لو كل حاجه صدره بيقفل، اسمها مالتي تريجر ويز. دول غالبا دول ازماتيك تشيلدرن. يبقى دي تقسيمه حسب الويزنج سب تايب اللي بيحصل. لا ايبيزوديك مره عدت لما اتعرض لفيرال انفكشن او اسباب ثانيه اخرى كثيره. مهم قوي wheezing during the first few years of life حطوا لها فينوتايب لوحدها. اتحطت بقى transient early wheezer intermediate wheezer late onset wheezer persistent. البرزيستنت ويزر ده حاجه من الاثنين، لا نون اتوبيك يمثل 40% لا اتوبيك يمثل 60%. نشوف واحد واحد من دول كده يا جماعه. الرسمه دي جميله وكويسه قوي. اول حاجه ده الترانزنت ويزر يبتدي during the first few weeks first few months of life صدره يزيق، يبتدي يتحسن بعد سنتين ثلاثه. سببها ايه؟ يوجوالي بيحصل في البريماتيور، يوجوالي بيحصل في الاطفال اللي عندهم اكسبوجر تو سموكينج ات هوم. دول مش ازماتيك انما عندهم امبيرد بالمونري فانكشن بتتحسن مع الوقت. one of the common phenotype اسمها early but transient wheezer عشان نفرق بينها وبين الايرلي نون اتوبيك اللي هو الاصفر ده. بيبتدوا بدري برضه يطولوا شويه انما في الاخر ما بيبقوش ازمه ومش اتوبيك. واخر حاجه اللي هو الازمه اكتشوالي الاحمر ده بيبتدي على سنه سنتين ثلاثه ويبتدي بعد كده يكمل بقى. عشان كده دي بنسموها ازمه فينوتايب ان تشيلدرن او ويزنج فينوتايب. هاو تو انفستيجيت. احنا بنشوف ويز كتير قوي. طب ازاي تو انفستيجيت وهل احنا محتاجين ولا مش محتاجين تو انفستيجيت؟ بصوا الستيتمنت دي
Wheeze is often clinically diagnosed, require no further testing. معناها ان انا ممكن في عيادتي اشخص سبب الويز من غير ما اعمل حتى شيست اكس راي. انما ده مش بيحصل في كل حاله، لا ده احنا احيانا بنبقى مضطرين نعمل انفستيجيشن. جربنا علاج مع العيان ما تحسنش على ان هو ازمه او هايبر اكتيف اير واي ديزيز. هنا عندنا لسته كبيره قوي، واللسته دي لازم افصلها حسب انا شايف ايه. Patient who continue to have recurrent persistent wheeze should be investigated. متفقين؟ إذا مش كل عيان يجي بويز محتاج أعمل له انفستيجيشن. هاخد هيستوري كويس، هعمل بروبر اكزامينيشن وأحطه في كاتيجوري، وأدي علاج. ما استجابش أبتدي بقى تو انفستيجيت زي ما وزي حضراتكم شايفين لسته كبيرة قوي. ستارتنج فروم شيست اكس راي، سي تي، فول بلاد بيكتشر، أشوف الإيزينوفيليا أخبارها إيه، سكين تيستنج عشان لو كان اتوبيك الراست أو اشوف ايميون جلوبلين اللي يكون اميون ديفيشنسي، اعمل له سويت كلورايد تيست اللي يكون سيستيك فايبروزس، اعمل له باريوم ستادي عشان الريفلكس والتراكيوسوفيجيال فيستولا، اعمل له برونكوسكوب واشوف فيه اوبستراكشن فورين بودي، في اي حاجه لوكال موجوده ولا لا، والبالمونري فانكشن تيست. اذا في لسته كبيره، بس انا مش بعمل الكلام ده كله يا جماعه لكل عيان، لا انا سسبكتنج ده جاي بسيستيك فايبروزس، عنده كرونيك دايريا، فيلير تو ثرايف، كرونيك شيست انفكشن، في فاميلي هيستوري، لا روح اعمل لي سيستيك فايبروزس وجينيتيك ستادي فور سيستيك فايبروزس، ويبان طبعا في الاكزامينيشن والكلابنج والفيلير تو ثرايف. اذا الانفستيجيشن احيانا بنوظفها حسب ما بنشوف العيان بتاعنا عايز ايه. طب نيجي نتكلم بقى على الكومن زي ما قلنا، وات از كومن از كومن. الكومن اتوبي اند ويز. الراجل ده اسمه كاسترو رودريجيز، سنه 2010 الف كده ايه تفكيره حلوه كده، وعمل حاجه اسمها ازمه بريدكتيف اندكس عشان يجاوب على السؤال اللي بيسال لحضراتكم كل يوم في العياده. هم جايب ابنها بيزيق وعنده ريكارنت، يقول لك يا دكتور عايز اعرف ابني ازماتيك اور نون ازماتيك. فده راح حل لنا المشكله، عمل حاجه اسمها ازمه بريدكتيف اندكس. هاو تو بريدكت، هاو تو انسر ذا كويشن اوف ذا ماذر يور شايلد از ازماتيك، ستارت تريتمنت فور ازمه از نوت ازماتيك. نشوف الالترناتيف ايه. ده كان سنه 2010. جه 21 2011 ده ملخص اللي كاسترو رودريجيز قال ايه. جه واحد بعدها بسنه براند كرسي في الكلوب وقال الازمه بريدكتيف اندك ده زي قلته وما تعتمدوش عليه خالص. انما بعد كده حصل في كوريا عملوا استادي كبيره وقالوا يا جماعه الازمه بريدكتيف اندكس ده مهم جدا و very helpful for diagnosis، والبيبر دي في كلينيكال 2020. مش كده وبس، الاخوه في السعوديه زي ما في حاجه اسمها جينا جايد لاين، هم عملوا سينا جايد لاين سعودي انيشيتيف جلوبال ستادي، وقالوا ايه؟ قالوا الازمه بريدكتيف اندكس مهمه وكويسه. الكلام ده كان 2021. يا ريت بقى نحط في دماغنا دلوقتي كلمه ازمه بريدكتيف اندكس. ايه اللي يخليني افكر في ازمه وايه اللي يخليني استبعد الازمه؟ نيجي نشوف الكونفليكت اللي حصل. عندنا ميجور كرايتيريا وماينور كرايتيريا. لو في واحد في الميجور يبقى ابنك هيبقى ازماتيك غالبا، لو في 2 ماينور يبقى ابنك هيبقى غالبا ازماتيك. طب ايه هم الميجور؟ فيري سيمبلي بيرنت ويز ازمه. لو قلت لك انا عندي برونكيال ازمه واتعالج خلاص انتهينا، ابنك عنده ازمه زيك يبقى بيرنت ازمه. او تشخص ان هو عنده اكزيما، انا بقى شخصت او الدكتور شخص ان هو اكزيما، يبقى تشايلد ويز اكزيما وعنده ريكارنت ويز موست بروبلي هيز ازماتيك. الام ازماتيك او الاب ازماتيك او الاثنين ازماتيك وهو عنده بيكتشر ريكارنت ويز يبقى هيبقى ازماتيك. طب ايه هم الماينور؟ عنده راينايتس، كلكم حاضرين فاكرين الالرجيك والاتوبيك مارش، تبتدي بفود الرجي واكزيما، يبتدي مناخيره سايبه يبتدي يخش في ازمه. او ويزنج ابارت فروم كولد، بيزيق من غير برد، او عنده ايزينوفيليا. في بقى حاجه اسمها لوز اندكس، الاندكس اللي ايه مش واضح الجراي. في حاجه اسمها سترينجنت الصارم، الازمه بريدكتيف اندكس الصارمه المؤكده. في ديبيت كتير قوي. اتحلت المشكله تقريبا يا جماعه بحاجه اسمها موديفايد ازمه بريدكتيف اندكس. عملوا موديفيكيشن في 2015 وقالوا بنعتمد على دي وهنشوف اهميتها. يا ريت كلنا او اللي انترستد يصور السلايد دي. موديفايد ازمه بريدكتيف اندكس، طفل بيجي له 3 اتاك او اكتر ويزي تشيست during 1 year، في سنه جاله اكتر من 3-4 مرات ويز، ابتدي بحطه على الاندكس. يا ترى عنده واحده من الميجور هيبقى ازماتيك، يا ترى عنده 2 ماينور هيبقى ازماتيك. طب ايه هم الميجور؟
زي اللي فاتوا وزودوا حاجه واحده عليهم كمان. بيرنت هيستوري اوف ازمه عرفناها خلاص. فيزيشن دايجنوزد اكزيما عرفناها خلاص. ضافوا عليها الالرجيك سنسيتايزيشن لاي ايرو الرجين اكسبوجر، يشم كذا يزيق يجي له حاجه زيق. والماينور حطوا فيهم 3 حاجات. الرجي تو فود، الطفل اللي عنده فود الرجي موست بروبلي هيسفر فروم ازمه ليتر اون، او ويزنج نوت ريليتد تو كولد، او ايزينوفيليا مور ذان 4. طب ايه اهميه بقى الكلام ده؟ لو لقيت واحد من ده او 2 من ده، بص الاندكس بقى بيقول ايه. لو بوزيتيف اندكس هقول لها وانا مش متاكد 100%، 75% هيبقى ابنك ازماتيك. طب لو نيجاتيف، لا 95% ابنك مش ازماتيك. اذا دي حلت لنا مشكله كبيره قوي عشان اشخص الازمه. موديفايد ازمه بريدكتيف اندكس 1 ميجور اور 2 ماينور موجودين، 75% ابنك اللي عنده ريكارنت ويز ده هيبقى ازماتيك. نيجاتيف 95% مش هيبقى ازماتيك. ونشوف حاجه ثانيه بقى ونمشي في سكه انذر انفستيجيشنز. اعتقد دي مهمه قوي يا جماعه. طب ايه اللي يخلينا اقول ان دي مش ازمه؟ احنا عرفنا خلاص الازمه هي الكومن، مش هنتكلم بقى المانجمنت، الحاجات دي مش موضوعنا النهارده. نيجي نشوف الحاجات اللي تخليني افكر في تشخيص غير الازمه. الايرلي اونست اوف سيمتوم. طفل ابتدى عمره 3 4 اسابيع، شهر، شهرين، وصدره بيزيق، لا افكر في حاجات ثانيه بقى. برونكو بالمونري ديسبليزيا، افكر في اسبيريشن، عندي حاجات ثانيه كتيره. نيونيتال اتعرض لفنتليتور، اتحط على فنتليتور، عنده ويز نوت ريسبوندينج تو برونكو دايليتور، عنده ديفيكالتي في سوالوينج، كل ما يرضع ويشرق نفكر في جرد وفي ريفلكس. عنده دايريا، افكر في سيستيك فايبروزس. فيلير تو ثرايف، سترايدور، لا ده عنده حاجه ابر ايروي بقى، محتاج بقى حاجه ايه، لارينجو ماليشيا وات ايفر ذا كوز. طب ايه اللي يخليني بقى في الاكزامينيشن اقول ده مش ازماتيك؟ اول حاجه نرجع هنا، فيلير تو ثرايف. الازمه ما بيأثرش على النمو بتاعه، انما طفل عنده سنه وزنه 3 4 كيلو وما بيكبرش، لا افكر في حاجات ثانيه كتيره، سيستيك فايبروز على راسهم. عنده كلابنج، ايه علاقه الازمه بالكلابنج؟ سترايدر، فوكال لانج، ده كل الحته في اللانج الفايندنج لوكالايزد في حته واحده بس، غالبا ده عنده فوكال اوبستراكشن فورين بودي نيزل بوليبوزس، وعنده سيانوزس. ازمه ما بتعملش سيانوزس غير في الاكيوت سيفير ازمه بس. مهم قوي يا جماعه السلايد دي، كلينيكال كلوز انديكيتنج اذر دايجنوزس. الكحه بتجي له باروكسيزمال اتاك، افكر في ووبين كوف وبرتصص وبيطول قوي. الكحه بتيجي مع الرضاعه والاكل، جاستروسوفجيال ريفلكس. عنده بيرنت نيزل ديشارج، ده عنده سايناسايتس. عنده كلير نيزل ديشارج وايتشنج وسنيزنج، ده عنده الرجيك راينايتس. ابنورمال ساوند، فوكال كورد ديسفانكشن، فينجر كلابنج. يبقى كل الحاجات دي تخليني اقول لا الطفل ده عنده ريكارنت ويز نوت ديو تو ازمه، مش كومون، انما لازم ادور عليهم لما اتزنق بقى ومش لاقي سبب وعايز الام اجاوب عليها بوضوح. ده اللي هيحتاج بقى انفستيجيشنز ليتر اون. نشوف بقى الاذر مش كومون انما لازم نعرفها، حاجه زي الفاسكولار رينج. ايه الفاسكولار رينج؟ كونجنتال مالفورميشن، اورتيك ارش بيسموه دبل اورتيك ارش، محزم التراكيه وعامل ويز، ومحزم الاسوفيكس وعامل ديسفيجيا. مش كومون انما مهمه، اسمها ريكارنت ويز اند كاف، ده الارتكل ديو تو دبل اورتيك ارش نوت ازمه. نبص كده مع بعض، فاسكولار رينج او اير واي كومبريشن. بصوا الاكس راي بتبان ازاي، الاير كولم اوف تراكيه والابر اير واي واضح، الجزء اللي تحت مش واضح لانه متغطي بالقرش اللي حواليه، سوفت تيشو شادو مغطيه. ولو عملنا للعيان ده باريام ستادي هلاقي نوتشنج مكان التحزيمه اسمها فاسكولار رينج، رينج حبساها. ده على طول ده محتاج سيرجري، ابعته الكارديو سيرجري بيصلحه، الويز بيختفي ليتر اون. وادي بصوا المنظر، ادي شكل الدبل اورتيك ارش داير ما يدور، محزم التراكيه ومحزم الاسوفيكس، والطفل ده عنده ريكارنت ويز نوت ريسبوندينج تو ميديكال تريتمنت. طب ايه التراكيوماليشيا او البرونكوماليشيا؟ لسه شايفين حاله قريب قوي، سوفتنينج اوف ذا تراكيه، التراكيه بتبقى سوفت، يحصل لها كولابس. ليه؟ خلقه ربنا. نمره واحد كونجينيتال، اذر كوزز بوست تروماتيك اور بوست انفكتيف. دي النورمال تراكيه during inspiration during expiration، ده تراكيوماليشيا. بصوا حصل كولابس، طبعا لازم يبقى في ويز، احنا ابتدينا الويز قلنا سببها airway narrowing and compliance of the chest wall.
وده شكل المنظار البرونكوسكوب اللي بنعمله للعيانين. ادي النورمال اير واي زي الفل اهو ديورنج انسبيريشن واكسبيريشن، انما هنا بصوا ده ديورنج انسبيريشن، ده ديورنج اكسبيريشن. collapsing of trachea and airway with persistent with اسمها تراكيوماليشيا او برونكوماليشيا، maybe segmental او لونج سيجمنت. ساعات بيحطوا لهم ستنت زي اللي بتحط للعيانين بتوع كورونري ستنت عشان to keep the patency of the airway. with from the gut مقالة منشورة بتقول forgotten diagnosis اللي هو الجرد. جرد واللينك بين الجرد، معظم العيانين عندهم في الفيرست يير او 2 years عندهم some physiologic جرد، انما لو بقى باثولوجيكال وعمل اسبيريشن وعمل ريكارنت ويز زي ما قالوا هنا it is forgotten diagnosis. وده ارتكل بيتكلم على the surprising connection between جرد and asthma. لازم نحط الطفل اللي بيجيله ريكارنت اسبيريشن عنده سانديفر سندروم، عنده ريكارنت تشيست انفكشن اند ويز، افكر في الجرد واديله بروتون بامب انهبيتور. بيتصلحوا جدا العيال دول يا جماعه. ده الجرد كوز، عارفين بقى سببها ايه؟ قالوا ممكن تكون دو برونكو كونستريكشن، انكريز فيجال تون، مايكرو اسبيريشن، وستارت البروتون بامب انهبيتور. طب نيجي نشوف الفورين بودي اسبيريشن في الاطفال كومن، وخصوصا في اول سنتين ثلاثه نتيجه النجليكنس والاطفال الامهات. بشخصه ازاي؟ نمره واحد اكيوت اونست، عمره ما زيق، عمره ما عنده هيستوري اوف ازمه، عمره ما اشتكى، انما حصل ايفنت سواء الام شافته او ما شافتش او حد حكى لها. تعمل ايه؟ تعمل كل حاجه. دايما كنت اقول كده للطلبه وكده للنواب، فورين بودي يعمل كل حاجه في الشيست، يعمل نيمونيا اسبيريشن نيمونيا، يعمل لانج ابسس، يعمل كولابس، يعمل انفيزيما، حسب الفورين بودي ده راح فين وقفل ايه. كومبليت اوبستراكشن يعمل لي كولابس، بارشال اوبستراكشن يعمل لي لوكالايزد هايبر انفليشن، وده على الليفت سايد اللي هو مش كومن. مفيش في الطب قوانين، ده فورين بودي. بنحط الطفل وندخله ونعمل له منظار ونطلع الفورين بودي فيري سيمبلي برونكو الفورال لافاج، وبيتحسنوا جدا والويز بيختفي تماما بعد كده. الاسبيريشن ايه اللي يخلي الطفل يجي له اسبيريشن؟ دي فيري سيمبل. اسبيريشن يا اما ميلك او فود او سلايفا. هتيجي منين؟ اسبيريشن من فوق او اسبيريشن من تحت او اسبيريشن من النص. فوق اي حاجه تعمل نيورولوجيكال بلاتوفرنجال انكومبتنس، سيريبرال بولسي، الحاجات اللي بتشوفوها حضراتكم. طب من تحت احنا قلنا الريفلكس خلاص. طب في النص ايه؟ اتش سي تراكيو اسوفيجيال فيستولا. اذا الاسبيريشن في الاطفال ليه اسباب معروفه. عنده picture of recurrent aspiration ابتدي تو انفستيجيت فور جيرد، انفستيجيت فور نيوروبالاتال كوردينيشن، او اعمل له برونكوسكوب فور اتش شيب تراكيو اسوفيجيال فيستولا. وانس اتصلحت العين بيبقى كويس قوي جدا بعد كده. يعني قبل ما اختم في كلام جديد ظهر على النيو ايرا اوف، حاولوا يعملوا لينك بين الويز اللي انتشر جدا زي الازمه وحاجات تانية كتيره. ايه دي؟ اول حاجه الفيتامين دي ستيتس اند ريكارنت ويز. عملوا ستادي لقوا ايه؟ لقوا ان لو ليفل اوف ماتيرنال فيتامين دي انكريز الفريكونسي اوف ويزنج ان تشيلدرن. وادي ستادي اهي موجوده محترمه كده بتتكلم على ماتيرنال ليت بريجنانسي، يعني ده بيحصل مش اثناء الحمل حتى ولا قبل الحمل، لا فتره البريجنانسي الاخيره. 25 هيدروكسي فيتامين دي ان ريليشن تو ويز اند اتوبي. لقوا ان في سيجنيفيكانت الام عندها فيتامين دي ديفيشنسي، ممكن الطفل يبقى عنده هاي انسنس probability تو ديفلوب ريكارنت ويز. ده مش كده وبس، ده الماتيرنال اوبيزيتي كمان. لقوا في علاقه بين الماتيرنال اوبيزيتي مش في الحمل، قبل ما لها علاقه بالازمه. بري بريجنانسي اوبيزيتي ليها علاقه بال ريسبيراتوري بروبلم بصفه عامه والويز بصفه خاصه. الواحد لما يكون شاب كده وبيختار عروسه بري بريجنانسي بقى والبري ماريتال يختارها سمباتيك وكده، مش كده يا دكتور محمد؟ شايفها عجبتك دي؟ نيجي نشوف ادي ستادي بتتكلم على الماتيرنال بودي ماس اندكس بيفور بريجنانسي بيز برونكو دايليتور ديسبنسنج، وده كانت كروس سكشنال ستادي. لقوا ان في علاقه بين الماتيرنال اوبيزيتي سواء قبل الحمل او بعد او اثناء الحمل، وليها علاقه بالريكارنت ويز ان تشيلدرن. طب الايرن
احنا عملنا في عين شمس، وانا عملت استادي على الايرن في الاطفال اللي عندهم ازمه، لقينا فيه عندهم نسبه انيميا. لا ده الكلام ده كلام غريب بقى، كلام الام اثناء الحمل. كل ده عشان نعمل ايه؟ برايمري بريفنشن. لما الموضوع كبر قوي والازمه زادت قوي يا دكتوره مي، عايزين نحاول نشوف ايه اللي زودها ونحاول تو افويد الاسباب دي. دي كانت استادي بتتكلم على maternal iron and wheeze. Reduced maternal iron status during pregnancy is adversely associated with childhood wheeze. فدي برضه مهمه، ودي استادي ثانيه بتتكلم على علاقه بين البريجننسي والاتوبي بصفه عامه، ودي 2018 يعني بريتش جورنال اوف نيوتريشن 2018. الغريب بقى الفوليك اسيد ده، كل بتوع النساء بيدوا الامهات فوليك اسيد عشان النيورال تيوب ديفكت، بيتاخد روتين لكل الواحده حامل. طلع ان في علاقه بين الفوليك اسيد ادمنستريشن وبين الازمه. فوليك اسيد supplementation during pregnancy associated with increased risk of asthma. طب يا ترى بتوع النساء غيروا رايهم ولا لا؟ محتاجه فيرذر ستاديز قبل ما ناخد قرار واضح في الحالات دي. دي maternal folate intake study في 2017 during pregnancy and childhood asthma. بتقول ايه؟ maternal folate intake during pregnancy and childhood asthma على population based. عملوا study في 2017 وقالوا في علاقه بين الادمنستريشن، يعني يدوا ولا ما يدوش. اعتقد الموضوع مستني برضو ان حالات بيمنع النيورو تيوب ديفكت، حضرتك كلكم عارفين بالظبط حضرتك. طب نيجي بقى للحاجات اللي بنستخدمها كل يوم، الباراسيتامول، الإيبوبروفين وعلاقته. في 2015 كنا زمان بنقول البروفين، وبعدين رجعنا قلنا الباراسيتامول، وبعدين دلوقتي بنقول مش عارفين ده ولا ده. دي استادي الدكتور ايهاب 2015 بتتكلم على prenatal and infant exposure to acetaminophen and ibuprofen risk for wheeze and asthma in children. يعني اعتقد دي بوينت محتاجه شويه ستاديز، ومحتاجه حاجات قبل ما نطلع جايد لاينز وتطلع داتا بتتكلم على الكلام ده كله. take home message: wheezing in early life is very common disorder. Approximately 50% of children during the first year of life عندهم ويز. نص اطفال في السنه الاولى من العمر بيزيقوا. طيب ويز may be acute or chronic or recurrent. recurrent wheeze بيحصل 1/3 of children. الموديفايد ازمه بريدكتيف اندكس يا ريت نعتمد عليه عشان نعرف نجاوب على الام بنوع من الثقه، ابنك هيبقى ازماتيك او مش هيبقى ازماتيك. Appropriate level of investigation is important. Most cases of wheeze don't need to investigation, just proper history taking, proper general and local chest examination. In persistent cases, we may need a list of investigation according to the specific cases. And lastly, thank you very much. شكرا. اتفضل دكتور حامد. سؤال جميل يا دكتور حامد، ربنا يخليك. أعيد السؤال مرة ثانية عشان ما تشتغل. When we expect that asthmatic هو نفس السؤال. بالراحة على الباشا. When you expect that baby asthma outgrow his asthma. سؤال جميل قوي. The second question: ما اقولش ازمه لاي بيبي تحت سن سنه الا لما يبقى سنه عشان اقول ده ازمه. سؤال اجمل والله يا دكتور حامد، ربنا يخليك لينا. دكتور حامد كان بيقود مسيره في اعالي البحار وجاي دايركت على عندنا هنا على طول. الحمد لله وانقذ ناس من. اول سؤال يا دكتور حامد: ازمه از نون كيورابل ديزيز. وانس الطفل ازمه نون كيورابل، ات از كنترولابل. سهل قوي اعمل كنترول والطفل يقعد شهور وسنين زي الفل، انما مش كيورابل. الاير واي هايبر ريسبونسيف ده جينيتيكالي انهيرتد، انما حضرتك بتقول اوت جرو ويز لانه مش ازماتيك. يعني التشايلد الويزي تشايلد كان اوت جرو هيز ويز، بدليل احنا قلنا 50% من الاطفال بيزيقوا، مش 50% من الاطفال عندهم ازمه. جزء كبير حضرتك مع الاناتوميكال اللي انا قلتها، الراديوس والكاليبر اوف ذا اير واي والشيست كومبلاينس، فالويز ديفينتلي اوت جرو الويز مع الوقت، انما الازماتيك از نون كيورابل ديزيز. حضرتك برضو بتقول ازمه قبل سنه. كنا زمان واساتذتنا كانوا بيقولوا لما تشخصت ازمه قبل سنه او سنتين، ذيس از رونج. لقوا 30% من حالات الازمه بتتشخص في اول سنه في العمر. يعني ما لو ما فيش بقى بريدسبوزنج فاكتور، بريماتيوريتي، يتحط على فنتليتور، بيحصل له اسبيريشن، و
70% من الازمه بتتشخص قبل 5 سنين. اذا الازمه بتحصل at any age، انما الماجوريتي اوف كيسز بتحصل at the age of 5 years. اتفضل يا دكتور محمد. اتفضل.